مرحبا مجددا. اليوم جبت لكم حلقة جديدة من مسلسلكم الشيق داري مكتوبي. في أول حلقة غادي نشوفوا الكل كان مازال تنتظروا على أعصابهم الأخبار ديال المهدي اللي غادي تجيب لهم زينب، حيت هي اللي داخله لعنده للغرفة. ومن بعد هنايا غادي نشوفوا أمينة اللي هي كتلتحق بهم. واحد شوية هنايا زينب غادي تخرج وهي يعني كتبكي بزاف ومنهارة. هنا غادي تقول لها وجدان صافي هي خويا صافي مشى، صافي خويا صافي مات. انا غادي تقول لي علاش كتقولي هاد الهضره، هو راه مازال راه لاباس عليه، راه مازال كيتنفس. قالت علاش كتقولي هاد الهضره، وهي تقول لها انت هي السبب، انت هي السبب، انت وباك. قالت لها واش عجبك دابا الحال؟ انا غادي تقول لها زينب علاش عجبني الحال، علاش كتقولي هاد الهضره، واش انا اللي درت ليه هاد الشيء؟ حتى انا راني ما بغيتش يوصل لهاد الشيء، ما بغيتوش كاع حتى شي حاجه تلحقو. وهنا غادي تقول لها وجدان ما تنكريش، انت هي السبب، من نهار دخلتي لحياتنا ما عمرنا شفنا النهار الزين. صافي هنايا الام ديالها كتنوض وكتحاول معاها، يعني كيفرقوا ما كيخليوهمش. صافي غادي يقول لهم جود او نوح صافي يلاه تمشيو للدار، وغادي يمشي يديهم. هنايا امينه غادي تحاول تخرج زينب، ويعني تبقى كضحكها وتقول لها انت خصك تكوني سعيده، عندك جوج موات كيتخاطفوا عليك وكلشي كيبغيك، ويعني خصك تكوني، قالت لها مزيانه وحتى المهدي راه غادي يكون مزيان. المهم بقات كترد لها يعني في العقل ديالها باش انها ما تقلقش. هنايا غادي تجي عندها الام ديالها نيرمين. من بعد غادي تجي عندها الممرضه وغادي تقول لها باللي هو راه محتاج الدم، وغادي تقول لها الزمره ديالو. هنا غادي يكون اكرم هو اللي عنده نفس يعني نفس الزمره ديال الدم، ولكن غادي تتصل به نيرمين باش يجي، ولكن هو ما غاديش يجاوب حيت غادي يكون كيتغدى هو والمراه ديالو الثانيه اللي هي مريم، هو وبنتها، وما غاديش يرد عليهم. من بعد غادي نشوفوا زينب منهاره ومازال كتبكي. هنا غادي تقول لها جميله بلا ما تخافي، راه حنا غادي نشوفوا البنك ديال الدم وغادي نحاولوا باش نوصلوا ليه الدم. هنا غادي نشوفوا ابراهيم اللي غادي يمشي وغادي يجمع الناس ديال الحي كلهم، وغادي يبقى كيحكي لهم على احمد، وغادي يقول لهم بلي انا خصني ننتقم منه. غادي يقولوا ليه الناس ديال الحي كلهم حنا حتى حنا معاك، وغادي نمشيو معاك وندبزوا معاهم. وغادي يجي حتى جلال غايقول له حتى انا واخا انا وياه ما كنتحاملوش، ولكن هو كيبقى ولد دربنا وتانا غادي نمشي معاكم. من بعد هنايا امينه غادي تكون باغيه تمشي، وغادي زينب غادي تقول لنوح باش انه يوصلها. وهنا ملي غادي يخرج غيبقى يعاتبها وغيقول لها فين كنتي البارح في الليل، غتقول له واش انت شغلك، علاش كتسول فيا، يعني غتبقى كتغوت عليه. من بعد غادي نشوفوا باللي مشات الام ديال المهدي للمنزل هي ووجدان. وهنايا غادي تبقى تقول لها شوفي انت ما كيمعذبه راسك هكا، راه ولدي هذاك. قالت لها كيفاش ولدك دابا عاد ولا ولدك، راه انا اللي كنت مربيه، علاش ما كنتيش كتقولي هادشي من شحال هذا حتى دابا عاد ولا ولدك. قالت لها هذاك راه بحال ولدي انا، قالت لها راه ملي دزت صغير وهو انا في الحضن ديالي. من بعد غادي ننتقلوا لعند سلطانه هنايا اللي بقات كتعاتب في البنت ديالها. قالت لها فين كنتي الليل كامل، شحال وانا كنتصل بك. انا غادي تقول لها صافي راني كنت مع واحد الصديقات ديالي وخرجنا حنا وياهم صافي، والهاتف ديالي تسالى الشحن، داكشي علاش ما لقيتش كيفاش نرد عليك. هنا وغادي تعاود لها غتقول لها واحد الصديقه ديالي راه كانت كتعرف واحد الراجل لاباس عليه ومشات معاه، ولكن من بعد هو صافي تخلى عليها. غادي تقول لها واش بصح، قالت لها واش ما يمكنش زعما يرجع لها. قالت لها شوفي هذاك الراجل ما عمره ما غادي يرجع ليها، باينه غادي يمشي وغادي يخليها من الاول. من بعد غادي نشوفوا هنايا جود او نوح كيلتحق بهم، وهما كيكونوا غاديين باش انهم يتقاتلوا مع هذوك العصابه ديال احمد. هنا غادي يقول لهم هو علاش غادي تمشيو في الاول، غادي يقولوا ليه لا حتى حنا خصنا نمشيو. وقال لهم صافي خليو المهدي حتى يخرج هو غادي يفك هذا المشكل. غادي يقول له ابراهيم لا انا واخا نموت فيها انا غادي نمشي. صافي غادي يقول لهم نوح يلا هو نمشيو. من بعد هنا غادي نشوفوا الدكتور اللي غادي يقول لها راه لابد خصكم تشوفوا كيفاش يعني تجيبوا له الدم، هو راه محتاج الدم بزاف. هنا غادي نشوفوا احمد جاو لعنده وبقاو كيضربوا يعني حتى في العصابه ديالو وضربوهم كاملين. وهنا نوح غادي يشدو يبقى يضرب فيه حتى انه كيطيح، وغادي يفكوا منه. غير جلال غايقول له صافي صافي راه غادي تقتل الراجل، غادي يقول له خليه يموت وخليه احسن باش ننتقم الاخ ديالي المهدي. من بعد غادي نشوفوا هنايا نيرمين اللي كانت جالسه، ومن بعد اكرم غادي يجي بالليل وغادي تقول له وعلى السلامه عاد جيتي دابا، فين كنتي النهار كامل. غادي يقول لها سمحي لي انا كنت في اجتماع وما قدرتش على انني نجاوبك. قالت له انا شحال وانا كنتصل بك. وغادي هنا غادي تقول له باللي راه المهدي محتاج الدم وداك الشيء علاش كنا كنتصلوا بك. قال لها ومازال عاد كتقوليها ليا. قال لها وانا مالي، قال لها واش انايا الدم ديالي نديرو للتبرعات ولا شنو. قال لها خليه انا ما عندي ما ندير ليه. وهي هنايا بقات كتقول واش انا كنهضر معاك على حياه انسان وانت كتقول لي هكا. وهنايا صافي غتقلق وكتمشي وكتخليه.